هاي حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بكل خير. قبل ما نبدأ بس الفيديو كده خليني ايه اشاوت اوت فور ذس. مش عارفة والله هو ده شال ولا ايه، بس شكله حلو قوي. بصوا حلو ازاي. كان عندي وانا صغيرة بصراحة، وانا مثلا 16 17 سنة كده، وبعدين وانا بوضب الأوضة من كام يوم لقيته. كانت من الحاجات اللي بقالي سنين ما لبستهاش، بس والله حسيت ان هو شكله بصوا لطيف جميل قوي لسه وكيوت كده زي ما هو، فقلت البسه في الفيديو النهارده. المهم، من غير كلام كتير عشان اصلا الفيديو كله رغي وكلام كتير وحواديت وحكاوي ونصايح وكلام كتير كده، فبليز لو انت هتكملي معايا الفيديو روحي هاتي كوباية كوفي او تي، شاي او قهوة، هوت شوكليت، سحلب من نسكافيه، اي حاجة انت عايزة تشربيها. معايا هنا الكوفي بتاعتي كالعادة، عملتها قهوة سخنة وجيت عشان نقعد كده نحكي ونرغي مع بعض. استغليت فرصة ان ليلى مش موجودة في البيت عشان اقعد اديكوا خلاصة السنين. الفيديو النهارده يا جماعة سبونسرد باي نصايح ماما. يعني هي بصوا هي منها كتير قوي، نصايح امي طبعا، الحاجات اللي انا اتربيت عليها والحاجات اللي هي قالتها لي، ومنها شوية خبراتي انا بقى في الحياة والحاجات اللي انا شفت ان انا جربت ورحت وجيت وعملت واتشقلبت وطلعت ونزلت لحد ما كونت لكم عصارة النصايح كده بمعنى اصح. يلا هاتوا حاجة سخنة ويلا نكمل الفيديو، النصايح مع بعض او نبدأ كلامنا مع بعض. ازاي تكوني الست اللي مفيش اي راجل يقدر ينساها؟ طبعا انت مش عايزه اي راجل، مش عايزه انه مفيش اي راجل يقدر ينساكي، انت عايزه الراجل اللي انت بتحبيه اللي هو جوزك او خطيبك، الشخص اللي انت مرتبطه بيه ما يقدرش ينساكي. عايزه تفضلي دايما تكوني انت الانثى المميزه في نظره، واللي ليكي اختلاف كده او ليكي مكانه معينه محدش يقدر يجي يملى المكان ده. وطبعا طبعا طبعا كلنا عايزين نكون احنا احلى ست واجمل ست واشيك ست وكل حاجة التوب يعني في عيون الراجل اللي احنا مرتبطين بيه اللي هو جوزك. هنا مينلي بصراحة بتكلم على المتجوزين، يعني العلاقة اللي فيها الجواز. فلو انت فرحك قرب او انت مثلا عروسة او كده الفيديو هيفيدك جدا، لو انت متزوجة الفيديو هيفيدك جدا، لو انت مخطوبة الفيديو هيفيدك جدا. فالكلام هيكون اكتر مخصص للكاتيجوري دي او الشريحة دي من البنات والستات. اوكي، علشان تكوني انثى مميزة ومختلفة لازم تكوني انتي من جوه واثقة ان انتي مميزة ومختلفة ولا تعوضي ولا تستبدلي. والكلام ده مش غرور او مش ان انتي تنكة يعني وشايفة نفسك، الكلام ده لا خالص. كلامي هنا وخدوا بالكم الفيديو مهم جدا، يعني انت هتخلصي الفيديو اكيد انا متاكده انك هتستفيدي منه. خدي بالك هنا كلامي مهم جدا انك تفهميه بمعنى الصح. يعني ايه تكوني واثقه في نفسك؟ يعني تكوني انت من جوه مطمنه وواثقه وراسيه كده وهاديه ان انت ما ينفعش يجيلك بديل. هتكلم معاكم بصراحه شويه ومش هحسب الكلام قوي ان انتم ممكن تفهموه غلط او كده، انا هتكلم بطبيعتي وبصراحه. انا من المشاكل اللي بتجيلي من البنات والستات اللي على طول مش واثقين في نفسهم وخايفين وقلقين والكلام ده، اكتشفت بصوا مفيش راجل ما بيبصش، مفيش راجل ما بي يعني عينه ما بتزخش وتروح وتيجي ويتسحل كده يومين ثلاثة في اي حوار او في اي حاجة او في اي تجربة هو فاكر ان هو عايز يعني يروحها. بس انا لما فكرت السبب اللي مخليني انا ولا مرة اتعرضت لمشكلة من المشاكل دي في حياتي، يعني مشكلة مش مشاكل ايه ان انا مش بغير، لا طبعا انا بغير وكل حاجة وبتشعنن وبتخانق وبعيط وبخبط وبعمل كل حاجة لما يكون في حاجة زي كده مثلا موجودة في حياتي انا وشريك حياتي. بس القصد بيه ان انا جوايا ببقى عارفة انه يعني انا مش بتخانق ان هو معجب بيها مثلا ان هو بيتكلم معاها او ان في حاجة، لا انا بتخانق عن تصرف ضايقني. فرق كبير قوي من كده وفرق كبير من ان انا اكون انا من جوه مش مطمنه او خايفه. دي مش عندي. ليه؟ لان انا حتى مثلا لما باجي مثلا اسال جوزي بقول له هو انت مثلا فاكر او تفتكر انا هعمل ايه لو انا عرفت ان انت في علاقه مع واحده تانية او في حاجه بينك وبين واحده تانية، تفتكر انا عايزه اعرف هو شايفني ازاي او شايف رد فعلي هيبقى ازاي، هعمل ايه؟ بيقول لي دايما ولا حاجه. قلت له يعني ايه ولا حاجه؟ هتقولي براحتك وخلاص. هو بجد فعلا انا هعمل كده، يعني شوف هو حتى فاهمني لدرجه ايه. انا فعلا هعمل كده. انا لما بتخانق او يعني اللي عايزه اوصلهولك ان في فرق كبير قوي ان انت تكوني بتتخانقي وبتتضايقي وبتنرفزي، ده مش معناه ان انت مش واثقه في نفسك، لا
بتتخانقي وتتضايقي وتنرفزي، دي معناها ان انت مشاعرك متضايقه، او ان انت غيرانه. يعني الغيره دي حاجه طبيعيه جدا، لكن مش قلقانه. مش عندك في الباك مايند عندك او في دماغك من جوه انه انت قاعده قلقانه لا يكلم ولا يروح ولا يجي، لانه هو لو وصل للمرحله دي عايزاكي تكوني متاكده ان انت مالكيش علاقه خالص بالموضوع ده. الراجل اللي بيخون مش بيخون عشان انت في معظم الاحيان، يعني طبعا ممكن تكوني مقصره، بس في معظم الاحيان الراجل اللي بيخون او بيروح لشخص تاني او لواحده تانية هو بيكون عنده قابليه اصلا ان هو يخون. الموضوع مش متعلق بيكي انت خالص. انت ممكن تكوني ملكه جمال وانجح ست في الدنيا ومع ذلك تتخاني، لانه ده معتمد اكتر على الشخص اللي معاكي مش عليكي انت. اوكي؟ وممكن تكوني انت زي ما الكتاب بيقول في كل حاجه ويروح يخونك. ممكن تكوني واحده عاديه خالص، مش سبيشال في حاجه معينه يعني، ومع ذلك الراجل اللي معاكي ما عندوش الاستعداد ان هو يخون، او في شخصيته ما عندوش مبدأ الخيانه موجود. ففرقي كلامي ما بين الراجل اللي بيخون وما بين ان انت تكوني ماليه عين جوزك. ده اللي انا عايزه اقوله. شفتوا بقى؟ بس انا بصراحه مش محضره فيديوهاتي اللي من النوع ده، ما بحبش احضر لها عشان بحب كلام كده يطلع من القلب للقلب. فان انت تكوني ماليه عين جوزك ازاي بقى؟ اول حاجه انك تكوني زي ما انا قلت لك كده، تكوني واثقه من نفسك وعارفه ان انت مختلفه، وعارفه ان انت كفايه، ان انت كتير كمان، ان انت شخص مميز، شخص كويس. وده بقى عشان يكون موجود ما ينفعش يكون اللي هو زي البالون كده اللي هو منفوخه هواء، اللي هو انا كفايه وانا حلوه وانا مش عارفه ايه وانا مش عايزه ابذل اي مجهود. لا طبعا، كلنا حلوين وكلنا ناجحين وكلنا شاطرين وكلنا مبدعين وكلنا لو اشتغلنا على نفسنا. فهي دي البوينت اللي عايزه اكلمك فيها. لازم تشتغلي على نفسك، لازم تعرفي انت ايه اللي بيميزك، ايه اللي بيميز رضوى. رضوى مثلا دماغها كويسه، او عندها تالنت، عندها موهبه معينه، او ربنا مميزها شويه في حته مثلا ان هي ازاي مثلا بتعرف تختار الالوان. طب استغليها بقى، انت يبقى ديكور بيتك حلو، استغليها ان انت تكوني لابسه لبس مهندم وشكلك كويس، استغليها ان انت دايما قاعده في مكان نظيف وشكله مريح للعين. اشتغلي على الحاجات اللي انت بتحبيها. انت مثلا عندك صبر، استغلي ده في ان انت تكوني ام ناجحه. يعني بصوا، اللي عايزه اقوله لكم ان احنا كلنا ربنا ميزنا بحاجات كتير قوي. اكيد انت مش هتبقي في كل جوانب الحياه 10/10 او بيرفكت يعني، بس حاولي تكوني انت كده في معظم جوانب الحياه. الراجل بيحب جدا الست الناجحه، بيحب جدا الست الجميله، بس الجمال ده حاجه من اسهل الجمال الشكلي، حاجه من اسهل الحاجات اللي انت ممكن تشتغلي عليها جدا جدا. وخدي بالك، هو طالما اختارك وبدأ معاكي علاقه اذا هو شايفك جميله. الجمال الشكلي اللي هو جمال شكلك مش ده خالص اللي انا بقولك تشتغلي عليه، لان جمال شكلك دوت ملامحك دي اولا حاجه انت ما تقدريش تعملي. انت تقدري تكوني نظيفه، تقدري تكوني مرتبه مهندمه منظمه، دي تقدري تشتغلي في شكلك. يعني تقدري انت مثلا ما تقعديش في البيت لابسه منعكش، ولو اني ساعات وهتلاقوني اقول لكم الكلام ده بحب ان انا اقعد في البيت شويه، يعني فتره كده شكلي مش حلو. يعني مش كل يوم اصحى اسرح طبعا شعري بسرحه كده كده، بس قصدي مش كل يوم اصحى بقى افك شعري واعمل تسريحه معينه مثلا واحط ميك اب والبس حاجه سبيشال وكده. لا، كتير قوي ومعظم الاوقات بحب ان ابقى على طبيعتي خالص، يعني صاحيه قاعده بالبيجامه عادي جدا، لما شعري يبان كده فوق وقاعده عادي جدا، وبحب جدا شكلي كده وما عنديش في اي مشكله. ليه؟ علشان لما اجي اعمل يا جماعه الموضوع محتاج مجهود. والله موضوع العلاقه الزوجيه ده محتاج مجهود، لانه احنا بنجت يوز جدا، بنتعود جدا وبنزهق جدا، والحياه بتتحول لروتين بسرعه جدا. انت لازم تكوني ذكيه انف ان انت تعرفي ازاي تعملي الابس اند داونز في حياتك. ودي خليني اقول لك بقى ان اكتر الست حلوه وجذابه في عيون الراجل مش الست الجميله شكلا. اكتر الست حلوه وجذابه وممكن تفضل شاده الراجل ليها لسنين هي الست الذكيه اللي بتشغل ده. الراجل عايزك تتعاملي معاه بتشغيل دماغ قوي قوي، من غير ما تبيني له ان انت مشغله دماغك عليه. يعني الراجل عشان تعرفي كل مفاتيحه لازم تذاكري جوزك كويس قوي، تحضري فيه كده دكتوراه وتذاكريه وتعشريه وتخبزيه وتعجنيه، وتدي كل الاهتمام ان انت تعرفيه من جوه قوي قوي قوي، من غير ما تكشفي له ان انت حافظاه. مش لازم تبيني له ان انت يعني انا قارياك وخبزاك وعجناك وجايباك وكشفاك، لا، لان انت كده بتحرقيه قدام نفسه وبتحرقي العلاقه نفسها. ما تعمليش كده. يعني انا متاكده ان انا جوزي حافظني، هو مغمض عينيه كده، هو حافظني، عارف رضوى هتتضايق من دي، وعارف رضوى هتتبسط من ده، ورضوى هتبقى سنسيتيف شويه لو الموقف ده حصل، فهو عارف زي ما انا كمان عارفه.
فدي حاجه كويسه ان احنا نبين لبعض فيها ان احنا حافظين بعض. بس مش لازم مثلا ابين له ان انا كنت قاعده وعارفه مثلا هو كان بيبذل افورت كبير قوي ان هو يعمل لي مثلا سربرايز في عيد ميلادي، وانه يفاجئني ويجيب لي حاجه جديده مثلا، او يجيب لي حاجه انا كنت بفكر فيها وانا عارفه، انا عارفه هو جاي وهيعمل ايه بالظبط وهيجيب ايه وهيحط ايه، واللي قلته كله هو اللي حصل. مش عايزه اقول كنت عارفه على فكره يعني ايه، يعني متفاجئتيش يعني راجل عمال يفرك ويروح ويجي ويعمل ويبذل مجهود عشان يفاجئك وانت في الاخر يعني ما اتفاجئتيش؟ طب انت كده جامده يعني انت ما اتفاجئتيش؟ لا. فعشان كده بقولك خليكي ذكيه، اعرفي ايه اللي تبيني له فيه ان انت حافظاه، وايه اللي تخليه فيه شويه ايه سسبنس كده. اوكي، نيجي بقى لنوع سسبنس اخر وانا بحبه جدا، وهو الخناق، المشاكل. بموت بعشق ضيق التنفس. عارفين اسمها كانت بتقول ايه؟ الاختناق بتعشق ضيق التنفس بتاع ميتوش. انا بالنسبه لي المشاكل هي مش كبيره يعني، المشاكل دي السبايسز بتاعت العلاقه، خصوصا العلاقه الزوجيه. لان العلاقه الزوجيه sooner or later بتيجي في مكان كده انه غصب عنها بتبقى روتينيه، مش هقول ممله بس بتبقى روتينيه، اللي هو اللي بنبات فيه بنصبح فيه وهو اليوم بيتكرر وبيتعاد غصب عننا. ومهما حاولتي ان انت تلاقي جيمز بقى ونلعب مع بعض وهوايات مشتركه والكلام ده، برضه مش هو ده. فاكتشفت ان المشاكل بتعمل شويه سبايسز كده، بس مش مشاكل توصل للطلاق طبعا لا قدر الله. بس مثلا من وقت للتاني بحب اقف مثلا اقول له احنا محتاجين مثلا ان احنا نبعد فتره، او يا اسلام احنا مثلا انا حاسه ان احنا مضغوطين الفتره دي ومتضايقين وبتاع وكده، فاحنا محتاجين ناخد بريك شويه. صدقيني الوقت دوت، حتى لو مع بعض في نفس البيت، الوقت دوت انا بحس ان بعده بترجعوا العلاقه بتبقى اقوى بكتير قوي، بتبقى احلى بكتير قوي، وبتلاقوا طريقه مختلفه ان انتوا ترجعوا بيها لبعض. الموضوع يعني مش عايزه اقعد اتكلم فيه كتير، لان دي برضه تعتبر خصوصيات شويه انا مش بحب اتكلم فيها. بس بحب قوي الفتره اللي بعد الخناق دي. وبس برضه ما تبقيش ممله، ما يبقاش الخناق على طول. انا اصلا من الناس اللي بتتخانق كتير بصراحه يعني، لان انا بصراحه من الناس اللي مشاعري بتتحكم فيا بشكل كبير قوي، يعني على عكس ما انا حابه غصب عني بلاقي مشاعري بتتحكم فيا بحاجات كتير. فانا بتخانق بمعدل مش خناق يعني، قصدي الموضوع على طول فيه شد وجذب كده، فاهمين؟ فالمهم يعني عشان ما اتكلمش في النقطه دي كتير، بس الفكره ان انت خلي على طول في علاقتكم في ابس اند داونز. اعملي نفسك مره مقموصه، مره حاولي تضايقيه شويه عشان انت تروحي تصالحيه. فاهماني ازاي؟ اللي هو حاولي ان انت تعملي مود جديد في البيت. اوكي، النقطة اللي بعد كده ودي حاجة مهمة جدا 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 جدا، be yourself. خليكي نفسك، be unique، خليكي مميزة وخليكي فريدة من نوعك. صدقيني كل ست فينا ليها بصمة، يعني من أولك لآخرك كده لازم يكون ليكي طعم مميز، لازم يكون ليكي بصمة مميزة، لازم يكون ليكي ذوق مميز. أنا من الناس دي جدا، يعني أنا من الناس اللي أحب دايما بيتي يكون مميز، شكله مميز. ما احبش مثلا اشوف حد عمل في بيته حاجه واجي اعملها. مش طبعا مش دايما، ساعات مثلا بنشوف من بعض افكار حلوه وبنيجي نعملها زي بعض، دي حاجه عاديه. بس قصدي ما بحبش اخد حاجه كوبي اند بيست، بحب دايما ابقى مميزه في الحته دي، في بيتي، في البرفيوم بتاعي، في ستايل لبسي، في طريقه كلامي. وتركية مهمه جدا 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 بيني وبينكم، ما تحرقيش نفسك. يعني انا مثلا مش عارفه اقولها لكم ازاي، اجيبها لكم ازاي. بصوا، في ستات كده تحس ان هي طول ما هي قاعده تحس ان هي ست جريئه شويه، يعني لما تتكلم بقى وفي العلاقه الزوجيه وتتكلم بخصوصيه. ممكن يبقى في رجاله قاعده وتضحك بصوت عالي وتعمل ومش عارفه ايه، هي فاهمه ان هي كده بتشد الانتباه او بتلفت النظر، او ممكن ما تبقاش قاصده اصلا، يعني ممكن تكون هي دي طبيعتها. بس صدقيني لو انتي مثلا من الناس دي اللي بتتكلمي براحتك قوي وبتتكلمي على سجي، عادي ان احنا نتكلم كبنات مع بعض، لكن لو في رجاله وخصوصا لو جوزك موجود في العلاقه، مش صح ان هو يشوفك مع الناس زي وانتوا مع بعض. لازم يشوفك بشكلين مختلفين، لازم تكونوا وانتوا مع بعض انه يشوف دي واحده تانية خالص، بتتكلمي بطريقه مختلفه، بتتعاملي بطريقه مختلفه، شكلك مختلف، صوتك مختلف، لازم تختلفي تماما وانتي معاه. انا بصراحه ما بحبش العلاقه الزوجيه لأن الحاجات دي بشوفها قدامي، عشان كده دايما بتيجي في بالي ان أنا اكلمكم فيها. بشوف مثلا واحده قاعده جنب جوزها ويا كوتي كوتي ويا بوتي بوتي ويا مش عارفه توتي توتي، انا اصلا قاعده محرجه مش عارفه اودي عيني فين، فاهمني؟ فده بالنسبه لي بيبقى شويه تشيزي، اللي هو ملزق، يعني هو انتوا مش جايين تدلعوا بعض قدامنا.
طبعا ما بقولش انت ما تحترميش جوزك، احترمي جوزك وراعيه ودلعيه قدام الناس، بس يعني مش هقعد بقى فاهمه ابوسه بقى من خده بقى، والعب له في شعره، والعب له في هدومه ومش عارفه ايه وانا قاعده جنب الناس. ما هو ما يصحش يعني. في ناس مش لازم اشوف علاقاتكم الخاصه عامله ازاي. فده طبعا الطرف التاني. انا بتكلم عليكي انت بقى، ما تعمليش الحاجات دي قدام حد، ما تخليكيش محروقه، خليكي دايما كده الناس شايفينك بشكل، واخدينك حاطينك في فريم معين، وجوزك الوحيد اللي بيشوفك بشكل تاني خالص، محدش يعرفه ومحدش يقدر يتخيله اصلا. فاهماني؟ يعني حطي حدود في علاقتك بجوزك الخاصة قدام الناس، واكسري كل الحدود دي وانتوا مع بعض. فهمتيني؟ عايزه اقولك ايه؟ اكسري كل الحدود دي وانتوا مع بعض، وقدام الناس خليكي ست جميله محترمه هاديه كيوت، ضحكتك رقيقه، مش عارفه ايه كده. الرجاله على فكره ما بيحبوش الستات اللي بيهزروا بطريقه فالجر شويه، او طريقه اللي هي فيها قله ادب او قله حياء شويه. ده مش مستحب خالص خالص خالص. غلط كبير قوي لو اتكلمتي في علاقتك الخاصه قدام رجاله، غلط كبير قوي لو اتكلمتي بطريقه فيها مياعه. مش بتكلم في الدلع، لان الدلع غير المياعه. في ناس بتتكلم بمياعه، وانا اصلي كنت رايحه مش عارفه. يا جماعه لا، يا جماعه مش كده. ما هو مش كده. في طريقه مايعه كده كلنا عارفينها، فدي مش حلوه، دي اسمها تلزيق، واسمها فاهمه اللي هو كده. دي مش حلوه ان احنا نتكلم بيها قدام الناس. خلي علاقتك الخاصه بينك وبين شريك حياتك وبس. محدش يتخيل العلاقه شكلها عامل ازاي، ما تبقيش محروقه قدام الناس كلها. اوكي؟ دي حاجه مهمه جدا. تاني حاجه بقى، في البيت او في علاقاتكم الخاصه خليكي كل حاجه، يعني ما تتكسفيش. مش طبعا في فرق ما بين الكسوف والحياء، عشان في ناس دي ليه حياء ومش حياء. يا جماعه لا، هو كلنا عندنا حياء. الحياء ده قدام الناس. بيني وبين جوزي مفيش حاجه اسمها حياء. اوكي؟ الحياء ده لو احنا مع بعض قاعدين في البيت او في ناس حوالينا. انا بيني وبين جوزي مفيش حاجه، مفيش مجال اصلا يكون حاجه اسمها حياء. ده جوزي اللي هو اللي هو شريك حياتي يعني. فمفيش مجال ان هو يكون فيه حياء. اوكي؟ يعني ما نصعبش المواضيع قوي برضو على بعض. فاهميني ازاي؟ ان هو جوزك حلالك، اعملي كل اللي انت عايزاه، واعملي كل اللي انت تتمنيه، واتكلمي معاه وبصراحه وبكل حاجه، وما تخبيش اي حاجه خالص. نرجع تاني بقى لموضوع بصمتك الخاصه. فانت خلي ليكي البرفيوم المميز، ما تقلديش حد في البرفيوم بتاعه، ما تقلديش حد في طريقه لبسه، ما تقلديش حد في طريقه كلامه. كل واحده فينا ليها يعني في واحده هي جمالها وحلاوتها في ان هي هايبر، وبتتكلم بصوت عالي، وبتتكلم بايديها ومش عارف ايه، ودمها خفيف ومش عارف ايه. هي دي شخصيتها كده، ودي حلاوتها كده. في واحده تانية جمالها في ان هي قاعده وهاديه وراسيه وعاقله. ده جمالها، ودي شخصيتها المميزه بيها كده. في واحده تانية جمالها ان هي دلوعه وكيوت ومش عارفه ايه ولطيفه وذوق وبتاع. فدي طريقتها. ما تحاوليش ابدا ان انت تكوني نسخه من حد، سواء بقى لحد ده سيلبرتي مثلا، ممثله معينه. لان في كمان بالنسبه لكمان البنات اللي في سن صغير، ما تتاثريش قوي بحد، او يعني يجيلك هوس بيه لدرجه ان انت تقلديه، لا في شكل ولا في لون شعر ولا في طريقه كلام ولا في طريقه لبس ولا في اي حاجه. خلي ليكي انت بصمتك انا بقول لكم ده انا لابساه من 16، كان وانا عندي 16 سنه. اوكي؟ فده ذوقي. طلع بقى موضه مش موضه، طبعا بواكب الموضه وبلبس حاجات كتير قوي، بس في الاخر ليكي شخصيتك انتي. الموضوع احنا عمالين نروح ونيجي ونتكلم ونرغي كتير قوي، وهتلاقيني بلف وبدور حوالين نقطه واحده بس، وهي خليكي انتي. شوفي انتي مميزه بايه وخليكي انتي. اوكي؟ حاجه بعد كده، خليكي ناجحه. خليكي ناجحه، يعني مش لازم تكوني سيده اعمال عشان تبقي ناجحه، يعني مش لازم فاهمه تكوني. خليكي ناجحه، خليكي على الاقل في مجال في الحياه انت ناجحه فيه. يعني مثلا ست بيت شاطره، طباخه فظيعه مفيش زيك، بتشتغلي مثلا وعندك كارير، يا ريت يا ريت يا ريت يا ريت. عايزه اقول لكم الشغل من الحاجات المهمه جدا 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 بالنسبه لك كست، واللي بتخلي جوزك بيبص لك بطريقه مختلفه خالص. غصب عنه اتس باي ديفولت كده، انه يعني هو غصب عنه يبقى بيحترمك، ان هو شايف ان انت قادره تعملي حاجه. الراجل اللي بيشوف الست قادره تعتمد على نفسها، وقادره تعمل حاجه، وقادره تكون يعني بني ادم زيها زيه، ده بيخليه يحطها في حته برضه مختلفه. مش بتكلم كده ان الست اللي قاعده في البيت مثلا لا تحترم مثلا، او ان هي اقل او حاجه، لا، بس بتكلم ان انت لو عندك فرصه ان انت تنزلي تشتغلي، ما تكسليش، انزلي.
ما عندكيش الفرصه، حاولي تلاقي لنفسك اي حاجه انت مميزه فيها واعمليها. فهماني؟ ما لقيتيش مجال مش متاح بالنسبه لك ان انت تشتغلي، مش مشكله، بس حاولي تلاقي لنفسك حاجه تكوني مميزه بيها وتشتغلي عليها كويس قوي. الحاجة اللي بعد كده، عشان تكوني ست مميزة لازم تكوني مستمعة جيدة. لازم تسمعي لجوزك، تسمعيه كويس أوي، تسيبيه يتكلم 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 يتكلم، وحتى لو عندك وجهة نظر مختلفة قوليها مش متقوليهاش. بس في حاجات برضو يعني، بصوا يا جماعة والله العظيم فعلا لو اشتغلتي في فكرة ان انتي، والذكاء طبعا فكرة كل حاجة، بس لو اشتغلتي على فكرة عقلنا دوت ممكن يخليكي تعملي حاجات بيوند اللي انتي متخيلة انك انتي ممكن تعمليها بجد. لو اشتغلتي عليه ونميتي عقلك واستغلتي وقت فراغك في ان انتي تنمي قدراتك الذهنية هتستفيدي جدا جدا جدا. المهم خليكي مستمعة جيدة، خليكي صاحب كويس ليه، حاولي ان انت تخصصي وقت ان هو يكون ليه، هو يحس ان انت بس بتسمعيه وقاعدة يعني بتسمعيه كويس قوي، مركزة معاه ومشاركاه بجد في اهتماماته او في الموضوع اللي هو بيتكلم معاكي فيه. ده بيخلي الراجل هو حابب يجي يتكلم معاكي، حابب يجي يقعد معاكي، حابب قعدة، لان في حاجة، في conversation ما بينكم. فاهماني؟ ما تبقاش دايما القعدة طلبات او توبيخ وتقطيم وبتاع، لا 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 مش كده. لازم دايما يبقى في حاجة بينكم انتوا الاتنين خاصه جدا. دايما وقت انت بتشتكي له وهو بيشتكي لك، انت بتتكلمي معاه هو بيتكلم معاكي، انت بتاخدي رايه وهو بياخد رايه. العلاقه دي الرجاله مش بتبقى شاطره فيها، فلازم دي معلش انت اللي هتبذلي فيها effort شويه او مجهود يعني علشان تحطيها. بس لازم برضو تحافظي ان يكون في علاقه خاصه ما بينكم، علاقه conversation، علاقه محادثه خاصه ما بينك انت وهو، دايما دايما بصفة مستمرة. مثلا كل يوم 10 دقايق قبل ما ننام مثلا بنتكلم في اللي حصل في اليوم، كل اسبوع ساعة مثلا بنتكلم، كل شهر يوم بنقعد نتكلم، ايا كان على حسب المتاح بالنسبة لكم ايه. الحاجة اللي بعد كده هي ان انت تهتمي بنفسك. هقولك تاني، الراجل بيحترم جدا تهتمي بنفسك، مش تهتمي بنفسك انه شكل ومظهر، تهتمي بنفسك بنفسك يعني تراعي نفسك. الراجل بيحترم جدا الست اللي بتحترم نفسها، الراجل بيراعي جدا الست اللي بتراعي نفسها. الراجل بتكبر في عينه جدا الست اللي هي ما بتهاونش في حقها وما بتعديش الغلطه وما بتسهلش. مش معنى ان انت تكوني سخيفه يعني ورخمه وما بتعديش الغلطه ان انت هتقفي له على الواحده او ان انت مش هتسامحيه، لا. خدي بالك برضه الراجل ما بيحبش الست اللي الشديده، تبقي شديده، بس على الاقل تعرفيه ان انت مش سهل ان انت تتهاوني في حق نفسك، ان انت بتحترمي نفسك وان انت بتقدري نفسك وان انت بتحبي نفسك. انا مثلا جوزي كتير قوي مثلا بيشوفني ان انا بحضن نفسي، ببوس نفسي عادي، انا فعلا بحب نفسي على فكره، دي حقيقه، انا مش بقول الكلام ده نظري، انا كرضوى انا بحب نفسي، بقدر نفسي جدا وبحبها جدا، وبشوف ان انا استاهل حاجات كويسه كتيره جدا، لان بشوف ان انا بعمل حاجات كويسه كتيره جدا، بشوف ان انا بتعب على نفسي وبشتغل على نفسي، ومش شخص كسول ومش شخص سخيف ومش شخص مستسلم، وانا شخص يعني بيكافح كتير وبيجاهد كتير، ببذل افورت كتير قوي ان انا اكون شخص افضل وان انا اكون نسخه افضل من نفسي، مش ان انا اكون زي حد تاني. الكلام ده انا قلته كتير قبل كده، ان انت تكوني افضل نسخه منك انت، افضل فيرجن منك انت. فانا بشتغل على نفسي كتير قوي، فلازم احب نفسي ولازم اميز نفسي. فلما جوزك يشوفك ان انت مهتمه بنفسك، هو هيبدا يحترمك، هيبدا يشوفك بشكل محترم. فاهماني؟ فلازم تتاكدي ان انت بتحبي نفسك وان انت بتحترمي نفسك وان انت بتدلعي نفسك علشان اللي حواليك كلهم يفضلوا يحترموكي كده. بصراحه يعني انا عندي كلام كتير قوي بس مش عايزه ابقى رغايه، ومش عارفه الفيديو اصلا هيعجبكم ولا لا، يعني محتاره بصراحه، لان زي ما بقول لكم يا فيديو مش مرتب، فهستنى اول رايكم. لو الفيديو عجبكم وحابين ان احنا نقعد نرغي مع بعض تاني، وبليز بقى انا بجد ببقى مهتمه جدا بان انا اعرف الكومنتس بتاعتكم. يعني انتوا كمان لو عندكم نصايح عايزين ده يبقى عامل كانها conversation كده، انا ببدا المحادثه وانتوا كمان كملوا في الكومنتس ان احنا كلنا ننصح بعض. اللي عنده تعليق، اللي عنده مثلا حاجه مهمه عايزه تقوليها لنا، مثلا نصيحه زياده عايزه تقوليها لنا، حاجه انت عملتيها وحابه تعرفيها لنا، يا ريت. مش عايزين الكلام يقف عندي، عايزين نبدا بقى من هنا تبقى بدايه ان احنا نبدا conversation. وبس كده يا حلوين، اشوفكم ان شاء الله على كل خير في فيديو جديد. باي باي.